المشفى لحالي المشفى. ايه شوف هيني معصب. ها؟ يلا عماد، عماد اليوم تعال اصور لي الصيدلية، تعال. صور صور في بيت، يا سيدي تعال خذ لك صورة. تعال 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 يا الصيدلية، تعال. هذا الجامع يا صاحبي. مشفى عاملين مشفى. اهلا وديع، اهلا. ايوه هون هون. هاي الدكتور وديع. شو زهير؟ شو دكتور زهير؟ شو اختصاصك؟ اختصاصي نيك اماتي قوطا قوطا. اختصاصك بولية؟ الشرموطة يا زلمة أمين حالي اللي عم طرقي ليك أدوية وما أدوية. خاينين من برا، شو كله دعم من برا. بالروح بالدم نفديك يا بشار.